مختص في القانون، les audits، الناس تتحاسب. كان جاو الناس تتحاسبوا في les bilans. انا نحكي لك bilan دايرين ميلفاي ب 90,000. هيا فهمني انت. شنو الفرق؟ ما نقولوش فارغ، اقسم بالله غير دايرين ميلفاي ب 90,000 والناس accordات ال bilan. باش مخدوم. إيه ماشي، شوف الناس كيف تلقى les astuces باش تدور ت gonfler les factures. بصح est-ce que هادو l'AG اللي ي accorder ولا ال conseil d'administration هذا وي accorder في ال bilan هذا، c'est normal يشوف انت ميلفاي 900 دينار جزائري وي accorder ه normal؟ ها هو ال problème وراهو. يوقع مع فريق في الاقسام السفلى، فما بالك في فريق المحترف الاول. كاع رضوان، كاع sans exception، كاع les bilans كاع في الجزائر، كاع les bilans ي gonfler وه.